رد البال، هادو ماشي واحد، هادو جوج وجايين جهتنا. الدري كيخاف وكيقول مع راسو ليكون هذا شي قالب. الاستاذة كتجي هي وداك الراجل وكتقول ليه ما تخافش، هذا ريو انا اللي جبته. كيجلسوا كاملين وتاميه كتبدا تعاود ليه ال plan. كتقول ليه انا غير دخلت لجسد هاد البنت وسيطرت عليها، عرفت باللي ريو راجلها طفيلي حتى هو، ولكن المفاجاة انا دابا حامله، واكيد الدري اللي في كرشي بشري 100%. وهذا الشيء اللي مخليني نبغي نفهم البشر ونتعامل معاهم، ماشي نقتلهم. بغيت غير نعرف تصرفاتكم باش ملي نولد هاد الدري نعرف شنو ندير معاه. ما تخافش، ما باغياش ناديك، ولكن الا حسيت باللي بغيتي تلعب معايا شي لعبه غنقتلك بلا رحمه. ريو ما كانش حامل ميجي وكيقول هاد الدري خطر علينا، خصنا نصفيوها ليه في اقرب وقت. كينوض وكيمشي وشوفاتو كطير بالشر. المهم شينشي كيقول ليها غنمشي معاك في الخط غير بشرط تاع واحد من صحابي ما يتقاس. قالت ليه واخا وتفارقوا. الدري كيمشي للدار يرتاح. الغد ليه شينشي جالس في القسم والاستاذه كتشرح. فجاة ميجي كيقول لي رد البال، كاين طفيلي دخل المدرسة وبدا كيقتل في البشر، هذا ريو ديال البارح، يعني خالف الاتفاق. ولكن الاستاذة كانت كتشرح وبينه مع الماء بوالو. شينشي خصو يتصرف بالزربه. ريو كان كيدور في المدرسة كيقلب على شينشي باش يقتلو، وكيبدل شكله وكيصفيها لاي واحد طاح في يدو بلا رحمه. المدرسة ولات تروينه والتلامذه هربانين في الدروج. شينشي فكر وقال ما حدو كيقلب عليا غيتبعني، خصني نبعدو على التلامذه باش يهربوا بسلامه. ملي كان غادي صاحبته مورانو شدات فيه وقالت ليه فين غادي؟ غنمشي معاك، ما غنطلقكش لا يوصلك شي plan. الدري كيتعصب وكيدفعها، بقاي هنا وما تحركيش وبعدي مني ديما. هي تقلقات ولكن ما عارفاش باللي دار هكاك غير باش يحميها. شينشي كيمشي لواحد البلاصة خاوية وكيقول لميجي غنتبلاصه مور هاد الحواجز غير يقرب نقتلوه. ميجي كيرد عليه ال plan ماشي ساهل اصاحبي، انا وريو طفيليات وقوتنا متقاده، في اي لحظة يقدر يعطيك دقه يقتلك، خليك مستعد. ميجي كيهرس رجل ديال الطبلة وكيعطيها لشينشي، خبيها عندك غير يقرب ليك ضربوا القلب نيشان ورد البال راه قريب بزاف. شينشي كيقول فينو ما بانش ليا. وفي ديك اللحظة ريو كيهرس الشرجم وكيدخل. القضية حامضه وغترون. ريو قوته مرعبة، كيقول لميجي استسلم حسن ليك باش نقتلك وما تحسش بالدقه. ميجي كيرد ما كنحملش الهضرة الخاويه، يلا بدا. وبداو كيضربوا في بعضياتهم بوحشيه، ضربه اليمين ضربه اليسار، وحتى واحد ما قدر يقيس الاخر. شينشي تفكر هضره ميجي، تشجع جمع قوته ومشى جهة ريو بكل عصبية وميجي كيحميه. شينشي شد ديك الحديدة وعطاها لريو دقه نيشان للقلب، ضربه ناضيه اثرت فيه خلاته يودع. ريو تصدم، معقولة من بعد هادشي كامل غنموت على يد بشري عادي؟ كيعوج الحديدة من ظهره وكيحبس النزيف وكيخليه وكيزيد. ميجي كيقول شينشي واش غتخليه يهرب؟ يلا سير كمل عليه. ولكن الدري كان مدقدق كيقول انا ما متيقش كاع باللي طعنته، خليه يمشي النزيف غيقتلو. وفعلا ريو كان صافي جاب اخره، كيقول مع راسو بقاو لي 10 دقائق ونموت، خصني نمشي عند تاميه ونشاركها الجسد ديالها. كيمشي للمكتب وغير كيحل الباب كيلقاها كتودعو، لاحت ليه شوية القنابل ونقزت من الشرجم وفرقعته كله. ها هي الغداره، دارت هكا باش حتى واحد ما يكشفها وتبقى دير اللي بغات براحتها. المهم الحالة كتهدن في المدرسة وشينشي كيرجع للدار ما مصدقش باللي قتل شي حد واحساس الذنب واكلو. من جهة اخرى الاستاذة كتمشي للدار كتلقى امها عرفات باللي وقع في المدرسة وجات تطمن عليها، ولكن غير كتشوف الاستاذة الام كتعرف باللي هذه ماشي بنتها. كتغوت انت شكون؟ شنو درتي في بنتي؟ وكانت غتعيط للبوليس، ولكن تاميه تعصبات وصفاتها ليا بالضربه وحده. الغد ليه شينشي جالس في بيتو كيهضر مع ميجي، فجاة مو كتدخل عليه وكانت غتشوف ميجي لولا انه خباه موراه. الدري تعصب على مو وقال ليها بقاي تدقي على الباب قبل ما تدخلي. الام تقلقت بزاف وقالت ليه اسمح لي يا ولدي حيت دخلت بلا اذن، يلا نزل تاكل الماكلة غتبرد. وميكات ومشات. شينشي هبط يتعشى معاهم. باه لاحظ باللي مبدل وقال ليه مالك ولدي هاد الايامات مبدل وما بقيتيش كتهضر معانا، وعاوتاني غوتي على امك غير حيت عيطات ليك. واش نسيتي ملي كنتي صغير وطحتي في الكوزينة وكان الزيت غيطيح عليك وامك حطات يديها وتحرقت بلاصتك؟ واش نسيتي هاد ال cicatrice اللي في يديها اليومين هذا؟ الام بدات كتبكي، انا حاسه بلي مخبي عليا شي حاجة، حاسه بلي ماشي ولدي اللي ربيته. شينيتشي تقطع ليه القلب وعطاهم اعتذار من نيته، قال لهم سمحوا لي كان وعدكم هادشي ما غيتعاودش. الاب قال ليه رد البال، انا وامك غنمشيو نخيمو غدا وغتبقى في الدار بوحدك. شينيتشي وصاهم يبعدوا على الناس بسبب الجرائم اللي كثرات. الصباح شينيتشي ودع والديه ومشى للمدرسة. فجاة في طريقه لقى واحد من صحابو شادينو شماكريه وكيصرخوا فيه. شينيتشي تدخل باش يدافع عليه، ولكن الشماكريه داروا بيه وسلخوه حتى هو. ملي سالاو البنت اللي كانت معاهم جات كتقول لشينيتشي هذا جزاك محيتك ما قعدتش على المضاربة، ما تدخلش راسك. ولكن وهي كتهضر شافت في عينو وحست بميجي وتخلعت وهربات بالزربه. في طريق الرجعة نفس الشماكري تسناه هو ومورانو، جروهم البلاصة خاوية وبداو كيسلخوا في شينشي عاوتاني. مورانو كتبكي وما عارفاش شنو دير. ميجي بغى يتدخل، طلع الجناوه ديالو وقال صافي غنصفيها ليهم، ولكن فجاة كيبان صاحبهم ناجي وصحابه وجاو فكوهم. شينشي رجع للدار حشمان حيت ما قدرش يدافع على صاحبته، ولكن مورانو طمأنته وقالت ليه انت ما طحتيش من عيني، بالعكس كبرتي فيها حيت بينتي باللي شجاع وقاد بالمسؤولية. الدري طار بالفرحه. في نفس ديك الوقيته في واحد البلاصة بعيدة، couple راكبين طوموبيل، البنت ما عرفتش تلبس الصمطه ولواتها على عنقها، الراجل دار كيشوف فيها وسها على الطريق، boum، كسيده خايبة والطوموبيل طاحت من الجبل. البنت جرحات جرح خطير وبان باللي كانت طفيلي من البداية. شافت الراجل لقاتو مزيان حيت الصمطه حماتو، قالت ما عندي حل من غير ندوز لجسد هذا الراجل، طيرات راسو وداز ليه، ولكن الجسد رفضها حيت هي ولفات جسد بنت، وقالت خصني نلقى اي بنت دابا ولا غنموت. وفي نفس ديك البلاصة قدام البحر كان اب شينشيتشي ومو جالسين كيستمتعوا بالمنظر. فجاة داك الطفيل اللي جا قدامهم قطع راس الام في ثواني وداز لجسدها. الاب تصدم وبغى يهرب. شينشيتشي كان في الدار، جاه اتصال من با كيرجف بالخوف وكيهتهت بهضره ما مفهوماش. شينشيتشي تخلع وقال مع راسو يا ربي ما يكونش داكشي اللي في بالي. فجاة ميجي كيقول ليه رد البال، كاين طفيلي كيقرب منا وخصنا نواجهوه دابا. دري ناض بسرعة، عينو كتشعل بالغضب، شد جنوي وقال انا اللي غنقتلو. خرج برا وميجي كيقول ليه وجد راسك راه جاي، ولكن الصدمة الطفيلي اللي واقف قدامه هو مو. الدري تصدم، طاحوا ليه ركابيه وبدا كيبكي وما قادرش يتقبل الحقيقة. ميجي كيغوت عليه فيق صاحبي، امك راه ماتت وهذا خير طفيلي. شينشي تعصب، حط الموس على راسو وقال لميجي الا قستيها غنقطعك. شاف فمو بدا كيهضر معاه بالدموع، علاش ساكتي يا امي؟ هضري قولي لي هادشي كذوب، سمحي لي حيت غوت عليك، سمحي لي على ديك ال cicatrice اللي في يديك، هضري يا امي. ولكن لمن كتعاود زابور كي داود، راس الام تحول وبلا تردد طفيلي دخل الجناوه ديالو في قلب شينشي بلا رحمه. شينشي طاح كله دم.